خوتي خواتاتي، سلام الله عليكم. خوتي اللي تيسافروا، خواتاتي اللي تيسافروا في الكيران، بغيت غنقول لكم اخوتي ردوا بالكم اخوتي شويه. الانسان ملي يطلع للبلاصه ديالو في الكار خصو يكون قافز ويرد له شويه، بحيث اخوتي شحال من واحد دابا كيمشي كيركب لهيه في القدام في الكار او لا اللور في الكار، وتيدير لك واحد ال sac يعني فوق راسك الفوق. قال لك اللي حشم في اللي غرو الشيطان غرو. بغيت تحط ال sac، هز اخويا ساكك عليا، سير الله يجازيك بخير، حطو حدا راسك، حيد ال sac من حدايا انا، حيت هاد ال sac هذا ربما غادي يكون فيه شي ممنوعات، ربما يكون فيه الحشيش، ربما يكون فيه الكيف، ربما يكون فيه دري صغير ميت، بزاف ديال الحوايج. اللهم بنادم يرد الاولى. ونزيدكم قضية اخرى، العيالات اللي تيسافروا ردوا بالكم من واحد القضيه، الله يجازيكم بخير. يعني المراة ملي تهز شنطها تلويها في شي، يعني ملي تبغي تعطيها ال caleçon تلويها في شي خرقه، اولا تعود عليها شي حاجه، اولا دير عليها شي نمره، حيت راه بزاف ديال يعني المغالطات تيكونوا في هذوك الشوانط. يعني كاين اللي تيغلط غير عنوة، وكاين نيت اللي تيغلط. هادي واحد السيدة خوتي هاد الايامات جات من الصحراء، يعني جات هنا لمراكش وناويه بات تفرج، وجابت مضمتها وجابت تكاشتها وجابت كل شيء. المهم اخوتي هزات شنطه عطاها ليها ال caleçon، مشات للدار، لدار العرس. يلا حلات الشنطة خوتي، كتلقى الشنطة تبدلات عليها، مشاو الحوايج، مشات المضمه، كلشي زاد. تما تقلبات عليها، ولا داك العرس عندها هي غير عزا، وترونت القضية، ما عرفات فين تزيد ولا فين تمشي، ما بقات لا ديال العرس ولا ديال الجنازة. هي باش نقول لكم اخوتي ردوا بالكم، اللي عندها شي شنطه دورها في شي زيف اولا في شي خاميه اولا دير ليها شي نمره وتركز على الشنطة ديالها، حيت اخوتي هادشي راه تيخلع. والسلام عليكم.